أنا مصر بلدي بفتخر بترابها أرضي، وإن كان ما بيني وبينها نار هدوس وعدي، وهيجي اليوم وهتعرفوا قيمة البلد دي، بتحدى بيها الدنيا وأنا قد التحدي، أنا مصر بلدي ومش بقارن حبي ليها بحب حد، عنها كتبت في حبها وكل كلمة أنا قلتها من قلبي ليها كانت بجد. أرضي وبلدي من ده اللي عاش على أرضها وشاف دفاها وشعبها وما حبهاش، ما كفهاش كل الكلام، تعظيم سلام لأولادها وجنودها اللي حامين شعبها، تعظيم سلام يملى الوجود لأولادها في الجيش على الحدود حامينها وإحنا في حضنها، تعظيم سلام لكل جند على الميدان كتب التاريخ قصة كفاحه، في البرد نتدفى بحيطانه وهو متدفى بسلاحه، وتحية للشهداء اللي راحوا ذكراهم ذكرى ما تتنسيش، ضحوا بحياتهم عشان كل البلد تعرف تعيش، وتحية يملاها الشرف لكل أبطال شعبها وجيشها العظيم، بصوتي وبصوت البلد دي بنقول لكم كل عام وانتم جميعا طيبين، أمر الكلام ما يوفي أبدا حقهم، واقفين عصب ظهر وسند يحفظ كل دارع في قلوبكم دايما حبها، مطمنين عشان انتم دايما موجودين، يحفظكم خير الحافظين، ما يغيبش ولا صوت منكم، ما يموتش جذع فرع مال ولا يوم يهز الريح جبال، شفتوا المحال فعلا رجال دايما يا ابطال قدها، بيكم بتباها البلد، بيكم بتباها البلد فعلا ولد، يا اللي انت رافع اسمها، يا اللي انت ماسك بالعلم كتب القلم، كل التحية والاحترام، تعظيم سلام للي أسهد اللي قال إن الأمم تحيا برجالها وشعبها، تعظيم سلام لابن الوطن.